à tous et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors اليوم أعزائي التلاميذ راح نكمل مع الفرد رقم أو devoir surveillé numéro 1 du premier trimestre، وهذه المرة للسنة الثانية متوسط. إذا هذا اللي طلبته مني كثيرا. إذا راح نبدأ على بركة الله. إذا قبل ما نبداو في الفيديو، إذا راكم جديد في هذه القناة ما تنساش تابوني تاكتيفي لا كلوش بور recevoir tous mes vidéos. أما إذا كنتم من متابعين القناة فعلى بالكم بالطريقة راح نقرا باللغة العربية واللغة الفرنسية في آن واحد. دونك راح نبدأ على بركة الله. تبعوا معايا مليح. Il était une fois كان يا مكان في قديم الزمن une orpheline بناية يتيمة qui s'appelait Cendrillon التي تسمى سندريلا. La pauvre fille البنت الفقيرة travaillait jour et nuit تعمل ليلا ونهارا et dormait وتنام près بالقرب de la cheminée بالقرب من المدفأة. Un jour يعني في واحد النهار أو في يوم ما le roi الملك qui voulait marier son fils الذي كان يريد تزويج ابنه organisa حضر un bal يعني حضر لحفلة كبيرة. سندريون بي aller au grand bal يعني سندريلا هذه لم تستطع الذهاب إلى الحفلة الكبيرة grâce à يعني السبب كانت سا مارين يعني زوجة الأب نتاعها ما خلتهاش تروح. لا بونفي يعني الجنية اللطيفة كي لافي ترانسفيرمي التي حولتها en une belle princesse إلى أميرة جميلة en utilisant استعملت sa baguette magique يعني عصاتها السحرية. le prince remarqua يعني الأمير واش لاحظها tout de suite يعني لاحظها في الحين هذه لا جون في يعني البنت هذه لاحظها في الحين et dansa avec elle ورقص معها مي minuit لكن في 12 سندريون اللي هي سندريلا s'enfuit هربت. après de longues recherches بعد بحث طويل le prince finit يعني الأمير انتهى par la retrouver يعني وجدها. finalement في النهاية سندريون et le prince يعني سندريلا والأمير se marièrent يعني تزوجوا et vécurent très heureux وعاشوا سعداء. donc Charles Perrault histoire et conte du temps passé. هذا أعزائي التلاميذ فيما يخص النص اليوم. نذهب مباشرة إلى alors question numéro 1 ce texte est هذا النص هو عبارة عن ماذا؟ هل une fable يعني خرافة un poème يعني محفوظات أو شعر un conte قصة. هنا راح نختاروا إجابة واحدة A ولا B ولا C. السؤال اللي بعده complète le tableau suivant. راح نكمل هذا الجدول. أول خانة عندنا auteur بمعنى شكون هو الكاتب. ثاني خانة هي la source يعني المصدر. ثالث خانة اللي هي لا فورميل دوفيرتور. واش هي لا فورميل دوفيرتور؟ اللي هي بداية القصة أو ما هي العبارة اللي تمثل لنا بداية القصة. اي واش هو ليليمون موديفيكاتور؟ ليليمون موديفيكاتور أكيد مع الإجابات راح نفهمكم أكثر. إذا هنا كي نجو نهضروا على السؤال الأول لو تكست تاعنا بيان سور سي ان كونت قصة. اما فيما يخص الطابلو نتاعنا فالوتور هنا الكاتب. اذا نرجعوا للسورس نتاعنا عفوا راح نلقاو شارل بيرولت داكور نلقاو شارل بيرولت هذا هو الكاتب. اما لا سورس فهي استوار اللي راهي حدا الكاتب استوار اي كونت دو طون داكور. اما لا فورميل دوفيرتور كي نرجع للنص نتاعي راح نلقى كلمه il était une fois بدايه النص il était une fois. اما فيما يخص ليليمون موديفيكاتور يعني عنصر المفاجاه دائما راح تكتبوا كلمه ان جور يعني هنا ونسرى المفاجأة. هذا فيما يخص السؤال رقم 2. نمروا للسؤال رقم 3. كي سون لي بيرسوناج دو تكست يعني مش هما او من هم الشخصيات القصة. احنا نعرفوا شخصيات القصة عندنا سندريلا عندنا كذلك سامارين يعني زوجة الأب نتاعها عندنا لو روا عندنا كذلك لو برانس. إذا هذه أعزائي التلاميذ فيما يخص السؤال 3. نمروا للسؤال alors question numéro 4 réponds par vrai ou faux. راح نجاوب بصح أو خطأ. واش قالوا لنا؟ la jeune fille travaillait jour et nuit c'est vrai يعني البنت هذه تعمل ليل ونهار. le prince ne retrouva pas Cendrillon دائما كنلقاو ne pas بمعنى لا يعني le prince هل قال لك le prince لم يجد Cendrillon donc c'est faux بل وجدها. question numéro 5 relève du texte deux mots appartient au vocabulaire de Merveille. alors هنا الكلمتين اللي رايحين ينتموا الى الفوكابولير دو ميرفي قلنا مثلا كما لو شون لكسيكال الفوكابولير دو ميرفي معناتها الكلمات العجيبه او المفردات العجيبه. مثلا هنا نقدروا نقولوا باغ اكزومبل نقولوا هذيك لا باغيت ماجيك داكور نقولوا لا باغيت ماجيك ونقولوا اعتذر على الانقطاع. قلنا بلي في السؤال رقم 5 غلاف دو تكست دو مو ابارتيان او فوكابولير دو ميرفي. واش هو الفوكابولير دو ميرفي؟ هما الكلمات او المفردات العجيبه. اذا في النص المفردات العجيبه مثلا عندنا لا باغيت ماجيك يعني العصا السحريه. كنقولوا الفوكابولير دو ميرفي معناتها كلمات ماهيش في الحقيقه كاينه يعني ماهيش كلمات حقيقيه يعني نستعملوها كذلك في الخيال. هنا نستعملوا كذلك باغيت ماجيك وكذلك نستعملوا لا بونفي الجنيه اللطيفه داكوغ. كيسيون نيميرو 6 السؤال رقم 6
trouve dans le texte يعني اوجد في النص لو كونترير يعني العكس تاع كلمه غيش بمعنى غني، العكس تاعها فقير بمعنى pauvre. اما فيما يخص malheureux فمالheureux بمعنى حزين، والعكس تاعها heureux ولا heureuse بمعنى سعيد. هذا فيما يخص كيستيون نيميرو 6. نمروا لكيستيون نيميرو 7. واش قلنا في الكيستيون نيميرو 7؟ دون لي فراز سويفونت يعني في الجمل الاتيه راح نسطروا على لو كومبليمون سيكونسانسيال دو ليو اي لو كومبليمون سيكونسانسيال دو طون، يعني راح نسطروا على ظرف المكان وظرف الزمان. دونك هنا راح نقرا الجمله سوندريون ترافاي جور اي نوي. الوغ هنا سوندريلا تعمل ليل ونهار. الوغ ليل ونهار هنا سي لو سي سي تي، سي سي تي بمعنى كومبليمون سيكونسانسيال دو طون. الجمله الثانيه لا بوفر في دورمي بري دو لا شوميني، البنت الفقيره تنام بالقرب من المدفأة. دونك بري دو لا شوميني هو لو سي سي ال. علاش نقولوا ال بمعنى اليو المكان. كيسيون نيميرو 8. هنا راح نضع الافعال التي بين قوسين في لامبارفي. دونك قلنا ال ترافايي جور نوي. دونك ترافايي قلنا سي ان فيرب دو برومي جروب. واش راح ندير له؟ نقلع هذيك الاو ار وندير في مكانها التيرمينيزون تاع لامبارفي. دونك واش هي لامبارفي؟ ا اي اس ا اي اس ا اي تي اي او ان اس اي او زد ا اي او ان تي ا اي او ان تي. دونك هنا مع ال افيك اس نديرو ا اي او ان تي. اما فيما يخص ال فيفر دونك نقولوا elle vivait. دونك داكور elle vivait. دونك هنا التيرمينيزون راح تكون ا اي تي. اكيد راح نخليكم الاجابات مكتوبه. كيسيون نيميرو 9. واش قالوا لنا؟ دون ان تيتر او تكست يعني راح تعطوا عنوان للنص. اكيد هنا عنوان النص نقولوا مثلا سوندريون. نمروا الان مباشره الى لا برودكسيون. الوغ فيما يخص لا برودكسيون اكريت واش قالوا لنا؟ راح نعمروا هذه الفراغات بالكلمات الاتيه. بوفر بمعنى فقير، مونتان جبل اقول، ايفير بمعنى الخريف او ليفير هو الخريف، ابورتي بمعنى يحمل، علي يذهب، اوم رجل، ايتي. دونك دائما كنبداو لا سيتوياسيون انيسيال يعني بدايه القصه دائما نبداوها il était une fois ولا il y a longtemps ولا autrefois اكسيتيرا. مي هاد المره راهم طالبين لنا il était une fois. واش كان كاين؟ ان نوم، دائما نقولوا ان نوم تري كيفاش بوفر كي الي تو لي جور. هنا ماهيش مكملين الجمله. كي الي تو لي جور يعني يذهب كل يوم وين؟ على مونتاني الى الجبل. بوركوا؟ بور ابورتي باش يجيب لنا لو بوا الخشب افان دو سو شوفي يعني بعد ما يسخنه او يستعمله للتسخين دورون كوا؟ دورون ليفير. دونك هذا فيما يخص لا برودكسيون اكريت. اكيد راح نخليكم الاجابات مكتوبه في اخر الفيديو. اما اذا راكم ما تنساوش راكم جديد في القناه ما تنساوش تابونيو واكتيفي لا كلوش بور ريسيفوار توت مي فيديو. على بروشين فيديو. تشاو.